عسلامة مريم، اليوم في ال fermeture نتاع JCC نحبوا ناخذوا رايك، شنو اللي مشى؟ سامحني، عيب ياسر ناقف ونطلبوا سيلفي من الاستاذ عادل امام. جوائز، كل شيء. والله شوف، احنا باقي نقعدوا فرحانين خاطر tant que نعملوا، tant que عايشين و tant que تعديت سلامات السنة وما فماش غلب كبير، الحمد لله، هذاك حد الباس. اما ماذا بينا نعملوا شوية effort معناها، surtout في l'éducation، surtout في ال traitement، surtout مصورينا ومذيعينا مثلا كذا نحترموا على حد السواء الناس الكل. ما يجيش نساء تدخل وتتبرج وتعمل، يجي الاستاذ عادل امام نحترموه وضيفنا ومرحبا به، تولي العباد الكل تعفس في بعضها، تولي ضرب قلي راكح في الباب، يولي البهرج الكل يطيح في الماء، وهوني تظهر مشكلة العقليه. ما يجيش برشا دخلاء في المهرجان هذايا، ناس ما عندهاش علاقة بالتمثيل، ما عندهاش علاقة بالثقافه، قاعدة تدخل. I'm so sorry، معناها توري ما فاتن الكل، لكن من بعد طبس لي على عادل امام تعمل معاه سيلفي وقت اللي فما شابه تونسية تاخذ في prix معناها نتاع التانيت الذهبي، c'est scandaleux. alors غربلونا فضلكم وخليوا اهل الذكر للذكر ويزيونا من تت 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 في المهرجانات.